السلام عليكم البنات، كي راكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اني رجعت لكم بعد غياب طويل، ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله نرجع لكم بوصفات جديدة واقتصادية باذن الله. ان شاء الله نكون في المستوى. بسم الله، نتوكلوا على ربي. عندي لكم كيك سهلة ماهله اقتصادية. بسم الله. عندي هنايا كاس تاع حليب، مقادير بالكاس كيف كيف. المهم ديروا ب une tasse ولا ديروا لي كيما تبغوا نتوما. بسم الله. عندي هنا كاس قل صبع تاع سكر، ها ولا le même verre. نديرو قرصة تاع الملح وغادي نخلط، لكن ندوب السكر. غادي نزيد كاس قل ربع تاع زيت. نخلط bien الزيت مع الحليب باش يندمجوا. غادي نزيد مغرف تاع قهوة تاع la vanille. راني خلطت مليح. دوك غادي نزيد كاس الاول، غادي ندير الكاس الاول تاع الفرينة. غادي نزيد الكاس زاوج تاع الفرينة. ندير la levure، زوج باكيات تاع levure. مغرف تاع كاكاو الاولى، وهذه الزوجة. مغرف تاع لوز، كان عندي كمية قليله تاع اللوز طحنتها. غادي ندير مغرف تاع ماكله. تبغوا تنجموا ديروا كاوكاو، ديروا كاوكاو، ديروا اللي بغيتوه اللي عندكم اللي موجود. غادي نزيد ربع تاع كاس، هذا اللي عبرت به، ربع تاع كاس تاع ماء يغلي. بسم الله. هاني خلطتها البنات، خلطوها مليح. دروك راني نديرها هنايا في سني. الخليط تاعكم اللي تكون كيما هكا جارية، ما تشديوها ثقيلة بزاف. حاولوا ديروها كاع niveau. ندير ال four تاعي يحمى، غادي نديرها طيب ومن بعد نرجع لكم. راهي طابت، راني خرجتها من ال four طابت. شو البنات راهي جات علامة. دروك غادي نوجد la chantilly ونرجع نكمل معكم الوصفة. زوج كيسان تاع la poudre chantilly، راني باغي la crème تجيني بزاف. كاس تاع ماء بارد bien glacé، وغادي نطلعها. درت هنا غادي ندير un paquet تاع نسكافي، يعني ذوبته، غادي نزيده la chantilly تاعي. غادي نزيد هنا نص كاس تاع اللوز مرحي. تبغوا ديروا كاكو تاني مطحون en poudre تاني ديروا normal باش يدينا بنه شابه. وهنا راني دايرة زوج باكيات تاع نسكافي. نخلطها bien مع la crème. البنات غادي نديرها هكا، نديرها مدورة. ما عنديش ال moule بصح ماشي مشكل، غادي نديروها نديرو une assiette. زوج هنايا، ودروك غادي هاد les chutes ندير الثالثة، نصنع الثالثة. شو البنات كي جات. جات كي la génoise، جات خفيفه. غادي نبداو نعرف نزينوها. تبغوا ديروا حليب، تبغوا ديروا لي un sirop، انا غادي ندير القهوه. غادي ندير la chantilly. نétaler la crème chantilly، نديرو لوز effilé، تبغوا ديروا les fruits، فاكهه، banane، ولا ديروا لي موجود عندكم في البيت. غادي ندير التاليه، الطبقه التاليه. وشويه تاني، شويه قهوه. هاد الفوقانيه نديروها رقيقه، ما نديروهاش. غادي نورق لهذه la pâte à sucre. هاني ورقتها البنات، غادي نغطي بها درك الكيك تاعي. البنات انا ماشي professionnelle. الكيك البنات راه وجد، جا ما شاء الله، وباقتصادي، جد اقتصادي وسهل للمبتدئين. حتى انا مبتدئه، ما غاديش نشكر روحي، غادي نقول لكم درت حاجه مليحه مليحه، بصح نحوصو ونديرو. غادي نقطع لكم البنات تشوفوها كي جات من الداخل. شوف البنات كي جات ما شاء الله، جات هشيشه، جات خفيفه تاني. جربوها البنات، ما غاديش تندموا عليها. واشتركوا في القناه وديروا j'aime وفعلوا الجرس ليصلكم الجديد.